Salam البنات, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم une nouvelle vidéo خفيفة ظريفة عليكم. Donc اليوم حنبريزونتي لكم quelques produits de make-up اللي درته لكم في هاد لا بوتيت بوشيت جايه ارجونتي بزاف شابه. دونك عمرت لكم فيها كامل واش تستحقوا بيسك رانا في موسم الصيف دوكا حيبداو العراس وكاين بزاف بنات يجهزوا ويوجدوا لعرسهم وما يحبوش يدوا معاهم مكياج بزاف غالي، وكاين مبتدئات تاني لي ماكيو اونيكمون في لي زوكازيون. دونك انا جي ديسيدي نعمر لكم هاد لا بوشيت ونبريزونتي لكم كلكو برودوي لي تستحقوهم واللي تستحقهم كل عروسه. لازم تديهم معاها، سورتو البنات اللي يحبوا حاجه خفيفه تاع مكياج، دونك حاجه من كلش. دونك جيسبر كو تعجبكم لا فيديو تاع اليوم. سيل فو بلي اشتركوا في القناه تاعي وضغطوا على تفعيل الجرس هكا يلحقكم كامل جديد ان شاء الله. الوغ كيما قلت لكم درت لكم كامل واش لازم في هاد لا بوشيت. دونك جو في كومونسي بار لي برودوي دو باز. شوفوا البنات، شوفوا شحال ترفدت، يعني فريمون رفدت لي كامل واش لازم. دونك بور كومونسي حنا نبداو بلو برودوي دو باز اللي هو لو فون دو تان. دونك انا خيرت لكم لو فون دو تان نوت من عند نوت. دونك هاد لو فون دو تان تاع نوت خيرته لكم، ما كاش اللي ما تعرفوش. لو فون دو تان تاع نوت ديتوكس اي بروتكت، بزاف هايل هاد لو فون دو تان تاع نوت. البنات اللي ما يحبوش فريمون ان ماكياج تري شارجي و تري سامبل، جو vous conseille هاد لو فون دو تان بزاف هايل، يغطي تري بيان. و حاجه اللي فيها مليحه تما تقدري تستعمليه بلا ما تستعملي ني اونتي سيرن ني لا بودر، هو وحده يكفي. واللي حابه ان بوتي كونسيلر ولا ان اونتي سيرن خيرت لكم هذا من عند ايفر بيوتي بزاف هايل. هذا يدير واحد 30,000 خافي للعيوب الفوري، بزاف هايل. هذا كوم كونسيلر ولا كوم اونتي سيرن. انا عندي في لا تانت 102 بزاف هايل و تري بيغمونتي. هذا هايل بالبزاف يغطي كلش. بيان سور ما نقدرش نستعملو لونتي سيرن والفون دو تان بلا ليبونج. دونك انا خيرت لكم هذا من عند اودا بيوتي. بيان سور هادو ماشي لي فري، بزاف هايلين هاد لي زيبونج وطريين، يجو هكا تجي فيها زوج. هادي دير 20,000 البنات، 20,000 برك. فيها زوج تجي داخل بروتيجي بزاف طريين. شوفوا البنات بزاف طريين. هادو لي دو يديروا 20,000. والفون دو تان تاع نوت تصيبوه 140 150 160، ما يديباسيش 160. بوغ لي في اللي يحبوا يستعملوا لا بودر خيرت لكم هاديه من عند رومانتيك بيوتي بروفيسيونال كومباكت باودر. هذه بزاف هايله، مخدومه بالالوفيرا، بزاف هايله. انا عندي في نيميرو 04، فيها نيميرو 1 نيميرو 2 نيميرو 3 بون حسب لو تان تاعكم. انا ديتها في الكات، سي ان بيج كلير. نفتحها لكم باش تشوفوها كيفاش دايره لداخل. هذه كيفاش دايره لداخل، دي فيها اون بوتيت ايبونج، فيها مرايه. دونك البنات اللي يحبوا يزيدوا مع الفون دو تان اون بوتيت بودر هكا، هذه بزاف هايله وماشي غاليه كامل، دير 30,000 ولا 25,000 وتصيبوها ان بو بارتو. بون بالنسبه للبنات اللي يحبوا يديروا كونتورينغ ولا برونزر، تقدري تدي معاك ان كونتورينغ اون بودر ولا اون ليكيد، ولا تدي معاك ان برونزر. دونك انايا بور لي في قلنا توجور نقعدو بور لي في يحبوا يستعملوا ان ماكياج بازيك. دونك جي شوازي ان فراج بزاف شباب من عند نوت. دونك هدايا ماشي لو فري البنات، هذا بصح بزاف هايل. شوفوا الباكاجينغ تاعو كيفاش جاي، بزاف هايل. واسمو كيس نوت.
بزاف شابه لا كولور، ما راهي غوز، ما راهي بيج، سي با هاد لا كولور كيفاش جايه بزاف شابه. دوك نسواتيها لكم وتشوفوا لا كولور كيفاش جايه. شوفوا البنات لا كولور ديالو بزاف شابه، غوز بزاف شباب، تري تري بيغمونتي البنات. شوف تما غير شويه برك يحمر لك خدودك. قلنا هذا من عند كيس نوت، ومعاه جي بري هاد البانسو تاع الفراجو اللي ما نقدروش نستغناو عليه. دونك هدايا جو سي با هاد لا مارك ما نعرفهاش. دونك بور لو فراجو باقي 25,000 ولا 30,000، بور لو بانسو يدير 30,000 البنات. دوك نحلو لكم باش تشوفوه بيان. هاوليك لو بانسو كيفاش جاي البنات، لي بوال تاعو بزاف هايلين، شوفوا. دونك نتيا خدي لو بانسو اللي يخرج عليك واللي تقدري تستعمليه. المهم يكون لي بوال تاعو يكونوا ملاح. دونك هذا قلت لكم البنات يدير 30,000 لو بانسو، والفراجو سوا 30,000 سوا 25,000، والله مانيش شافيه. الوغ مور ما كملنا من لو تان نروحو للعينين. خيرت لكم هاد لا بوتيت باليت من عند روبي روز. هاد لا مارك بزاف هايله، وراهي ولات انا نشوفو بزاف لي برودوي من عندهم، سورتو هذاك لو فون دو تان تاعهم جديد. هذه فيها لي كولور ايريزي و دي كولور مات. دوك نفتحها لكم وتشوفوها كيفاش تجي. هاي ليك البنات لا باليت كيفاش جايه مغطيه بهذا. شوفوا لي كولور لي فيه بزاف شابين، سورتو هذا لورانج، هذا شوفوا شحال بيغمونتي، هاد لو مارون صورتي لكم كالكو كولور. شوفوا لي في بزاف بيغمونتي، هذا بزاف شباب. هذا شوفوا انا غير هكا بالعقل. شوفوا البنات شحال بيغمونتي، وهادو لي زيريزي بزاف شابين. شوفوا هذا لو برونز، شوفوا هذا تان. شوفوا لي في شحال بيغمونتي، لي كولور تاعهم بزاف شابين. وهذا هذه سي اون كريم. هذا سورتو هذا انا اللي يعجبوني بزاف، هذا وهذا فيها لي مارون لي غوز، هادو لي غيزي. هذا بزاف شباب، فيها لو نوار، فيها لو بانانا، هذا كولور شير بزاف شابه هاد لا باليت. وماشي غاليه، دير 50,000 لا 55,000 با بلوس، وما هي صغيره ما هي كبيره، وتجي داخل لا بوشيت تاعكم. بزاف شابه للعرايس، سورتو العرايس. ne ratez pas cette palette, je vous la conseille à 100%. دوكا نجوزو ايلاينر. انا خيرت لكم هذا من عند اودا بيوتي، بون ماهوش لو فري البنات. هاد الايلاينر ديغا بزاف هايل، بزاف فونسي وما يخلاص. انا فهادي اللي حيرني، يقعد لي عام وما يخلاص، ما ينشف، ما يصرالو والو. بزاف هايل هذا، جو كونساي تشروه وسيوه. شوفوا لا كولور تاعو، دوك نوريها لكم، دوك نصوتيه لكم تشوفوا الريشه تاعو. شوفوا البنات الريشه ديالو كيفاش جايه رقيقه، تسمى تخدمي بيها كيما تحبي. ومام اللي ما يعرفوش يستعملوه الايلاينر هذا تخدمي به كيما تحبي. شوفوا شحال لا كولور تاعو نوار. والبنات اللي ما يعرفوش جو بريفير تشرو هذاك لي ايلاينر اللي يجو اون فورم دو فوتر. دونك سينو هذا تخدمي به فاسيلمون. il est très facile à utiliser هاد الايلاينر. puis خيرت لكم ان ماسكارا تري بازيك، ما كاش اللي ما يعرفوش. هدايا جاي غوز من عند رومانتيك بيوتي. هذا يدير 25,000. بزاف هايل هاد لو ماسكارا، يمد لو فوليوم و تري نوار، بزاف هايل. سينو عندكم هذا من عند ايسنس، بزاف نحبو. هذا يدير 45,000. دونك خيرت لكم واحد رخيص وواحد نورمال.
الوغ سانز اوبليي درت لكم ان بانسو لداخل، هذا يدير 20,000 اللي تخدموا به لي فار تاعكم. هذا تري فاسيل ا اوتيليزي، هذا يدير 20,000 البنات. هاولي كيفاش جاي لداخل. دونك ومع هاد الماكياج بيان سور كي عروسه ما تقدريش تروحي بلا دي روج اليف، دونك خيرت لكم كاكو روج اليف كيما هادوما، هادو لي مات. بون مكتوبين مات بصح هما ماشي فريمون مات، من عند ايفر بيوتي. درت لكم واحد في النيميرو 234 وواحد في النيميرو 210. بزاف شابين لي كولور تاعهم، دوك نسواتيه لكم. زدت درت لكم ان روج اليف روج، ما كاش عروسه لي ما تديش معاها روج اليف روج من هاد لا كوليكسيون تاع ايفر بيوتي. هذا تاني ما جايني مات ني كريم نص نص. ودرت لكم واحد في الغوز كلير من عند اودا بيوتي، هذا يدير 28,000 وهادو هما الزوج يديروا 20,000. هذا باقي 25 ما تصيبوه ب30,000 هذا. والبنات اللي يحبوا لي كريون درت لكم هدايا، خيرت لكم هذا الكريون تاني بزاف شباب، الكولور تاعو بزاف شابه. هذا من عند نوكس. بون سو ني با لو فري توجور سي دي كوبي بصح بزاف هايلين فريمون، لا كاليتي تاعهم بزاف هايلين. كوتي كاليتي بري فريمون ما عندي ما نقول. دوك نصواتيه لكم وتشوفوه لي في شوفوا لا بيغمونطاسيون تاع لي روج اليف بزاف شابين. هذا لو بروميي سي لو كريون ومن بعد لي 3 روج اليف. شوفوا لا بيغمونطاسيون اللي فيه ولي كولور شحال شابين. C'est entre 200 dinars, 225, 250 et 30, 300 dinars, c'est ça. 20,000, 25,000 حتى 30,000. Côté qualité et prix, vraiment rien à dire. Les filles, ما كاش عروسه ما تديش معاها فيرني، très important. donc خيرت لكم هذا الفيرني من عند نوت. هذا في البوردو نيميرو، هذا سي لو نيميرو 21. وزدت خيرت لكم بيان سور ما كاش عروسه ما كاش عروسه اللي ما تديش فيرني في الروج. خيرت لكم هذا الروج، شوفوا الروج تاعو شحال شباب. هذا سي لو نيميرو ماشي مكتوب، هذا النيميرو تاعو ماشي مكتوب، جو سي با النيميرو تاعو. ليسونسيال هذا الروج بزاف شباب من عند لا مارك نوت. هادو يديروا 20,000 ولا 15,000 كل واحد كيفاش يبيعهم. دونك البنات انا خلاص لحقنا لا فان تاع لا فيديو. بون معاكم توجور ما تنساوش لي سولفون، انا نحب هذا بزاف هايل. قبل ما ننسى هاد لو دي سولفون بزاف بزاف هايل. دونك ما تنساوش تدوه معاكم وتدو معاكم لي كودو. دونك البنات انا لحقنا لا فان تاع لا فيديو. لا بوشيت دير 30,000 باش ما ننساش. جيسبر كو عجبتكم و سي فو بلي الا عجبتكم لا فيديو خلوا لي ان كومونتير وديروا لي ان جيم.